السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم. موضوع اليوم عن نهر النيل. في بداية موضوع نهر النيل لازم نعرف كيف تكون نهر النيل وكيف تصل إلينا مياه نهر النيل، وما هي سبب تسمية نهر النيل بهذا الاسم، وما هي دول حوض النيل، وما هو مسار نهر النيل من المنبع حتى المصب. خلينا نبدأ. ترجع تسمية نهر النيل بهذا الاسم للمصطلح اليوناني نيلوس. أما عن مسار نهر النيل، يجتمع نهر النيل في عاصمة السودان الخرطوم، ويتكون من رافدين رئيسيين وهم النيل الأبيض والنيل الأزرق. وخلينا نبدأ بالنيل الأبيض الرافد الأول، حيث يعتبر نهر لوفرنزا في بوروندي أحد روافد نهر كاجيرا، وده اللي بيسبب بحيرة فيكتوريا. وبحيرة فيكتوريا دي هي المصدر الأساسي لمياه النيل الأبيض، وتعتبر بحيرة فيكتوريا هي ثاني أكبر بحيرة من حيث عذوبة الماء، وثالث أكبر بحيرة على مستوى العالم من حيث المساحة، فمساحتها 67 كيلومتر مربع بعمق 40 متر. عند خروج المياه من بحيرة فيكتوريا عند مدينة تسمى جنجا، يأخذ النيل اسم نيل فيكتوريا، وده الاسم الأول من أسماء نهر النيل، وده بيقطع مسافة 70 كيلومتر مرورا ببحيرة كيوجا، ودي بحيرة ضاحلة يصل عمقها إلى 7 متر. ويستمر نيل فيكتوريا في مسيرته حتى يصب في بحيرة ألبرت، وده بعد ما يكون قطع مسافة 500 كيلومتر. وبعد النيل ما يغادر بحيرة ألبرت يطلق عليه اسم نيل ألبرت، وده الاسم الثاني من أسماء نهر النيل قبل وصوله إلى مصر. ويستمر نيل ألبرت في مسيرته حتى يدخل جنوب السودان عند مدينة نيمولي مرورا بشلالات فولا، واللي عندها بيتغير اسم نيل ألبرت إلى بحر الجبل، وده اللي بيلتقي بنهر أسوأ ثم يدخل في منطقة السدود ويتفرع منه بحر الزراف اللي بيلتقي به مرة أخرى، ثم يلتقي ببحر الغزال، ثم يلتقي بنهر الصباح. وعند النقطة ديت يتكون النيل الأبيض، وهو الرافد الرئيسي من روافد نهر النيل، وده اللي بيبلغ طوله حوالي 720 كيلومتر. أما الرافد الثاني من روافد نهر النيل هو النيل الأزرق، وده اللي بيمد نهر النيل ب 80% أو 85% من حصة المياه بنهر النيل. لكن التغذية دي ما بتتمش غير في فترة الصيف، فترة الأمطار الموسمية على هضبة الحبش، أو ما يسمى بفترة فيضان النيل. وطبعا النيل الأزرق بينبع من بحيرة تانا الإثيوبية. مسمى النيل الأزرق يبدأ بعد خروج المية من الحدود الإثيوبية السودانية، وده اللي بيستمر مسافة 1400 كيلومتر حتى يصل للحظة اللي بيلتقي فيها النيل الأبيض مع النيل الأزرق في المجرن بالخرطوم. وعند اتحاد رافدي النيل وهم النيل الأبيض والنيل الأزرق يطلق على النيل اسم نهر النيل، وده بيكون عند دخوله الحدود المصرية حتى المصب بالبحر الأبيض المتوسط. وطبعا لا يتبقى لنهر النيل أي مصدر يغذيه بالمياه إلا نهر عطبرة، وده يبلغ طوله 500 كيلومتر، ويتصل بنهر النيل على بعد 300 كيلومتر من الخرطوم. يعتبر نهر النيل من أطول أنهار العالم، فيبلغ طوله 6650 كيلومتر مربع من المنبع وحتى المصب، ويغطي مساحة 3.4 مليون كيلومتر مربع. أما عن دول حوض النيل فهم 11 دولة، وهم مصر والسودان وجنوب السودان وإثيوبيا، أوغندا، كينيا وتنزانيا، رواندا، بوروندي، الكونغو الديمقراطية، وإريتريا بصفتها مراقب. ومن الاتفاقيات التي تحكم مياه النيل اتفاقية 1929 واتفاقية 1959. أما عن اتفاقية 1929 خلينا نبدأ في تعريفها. اتفاقية تقسيم مياه النيل لعام 1929 دي الاتفاقية اللي تم عقدها بين الحكومة البريطانية بصفتها الاستعمارية نيابة عن أوغندا وكينيا وتنزانيا مع الحكومة المصرية، ودي اللي بتضمن حصة مصر من مياه نهر النيل. كمان بتضمن لمصر الاعتراض على أي مشروع تقيمه هذه الدول على نهر النيل أو روافده. خلينا نشوف إيه هو مجمل اتفاقية تقسيم المياه لعام 1929. 1. الحكومة المصرية شديدة الاهتمام بتعمير السودان، وأن مصر توافق على زيادة نسبة حصة المياه التي تستعملها السودان من مياه نهر النيل، ولكن بشرط
ألا تضر بالحصة التاريخية والطبيعية لمصر من مياه نهر النيل. توافق مصر على ما جاء بتقرير مياه النيل عام 1925 وتعتبرها مصر جزء لا يتجزأ من هذه الاتفاقية. لا تقام بغير اتفاق مع الحكومة المصرية أي مشروعات ري أو توليد قوى أو أي إجراءات على النيل أو روافده أو حتى البحيرات، سواء في السودان أو في الدول التي تقع بها البحيرات أو يمر بها النيل والبلاد الواقعة تحت السيادة البريطانية. من شأنها إنقاص مقدار مياه التي تصل إلى مصر أو تعديل موعد وصولها أو تخفيض منسوب هذه المياه على درجة تصل إلى الإضرار بمصر. تقدم التسهيلات للحكومة المصرية بإجراء البحوث والدراسات لمياه نهر النيل بالسودان، كما يمكن لمصر إجراء أي مشروع من شأنه أن يزود من حصة مصر من مياه النيل، وذلك بالتنسيق مع السلطات السودانية. وده كان مجمل اتفاقية تقسيم المياه اللي تمت عام 1929. أما اتفاقية تقاسم المياه لعام 1959 فدي الاتفاقية اللي تمت في مصر بين السودان ومصر في نوفمبر عام 1959، ودي جت مكملة لاتفاقية تقاسم المياه لعام 1929 وليست لاغية لها. وبنود تلك الاتفاقية كالتالي: ومجمل اتفاقية عام 1959 لتقسيم المياه: الاحتفاظ بحصة مصر التاريخية من مياه النيل وهي 48 مليار متر مكعب، وحصة السودان 8 مليار متر مكعب. وأيضا الاتفاق على إنشاء السد العالي بمصر وإنشاء السودان لخزان الروسيرس على النيل الأزرق. ونتيجة لهذه الاتفاقية هتكون حصة مصر 55.5 مليار متر مكعب، وكذلك السودان 55.5 مليار متر مكعب. تقوم السودان بالاتفاق مع مصر على إنشاء مشروعات الهدف منها زيادة إيراد مياه النهر للدولتين، وذلك بالاستفادة من المياه الضائعة من بحر الجبل وبحر الغزال وبحر الزراف ونهر الصوباط، على أن تكون حصيلة هذه المشروعات مناصفة بين الدولتين السودان ومصر. إنشاء هيئة فنية دائمة مشتركة لمياه النيل بين مصر والسودان. طبعا لو انت وصلت لحد اللحظة دي من الفيديو اتمنى اشتراكك بالقناة لو ما كنتش مشترك. وفي الحلقة اللي جاية ان شاء الله هنتكلم عن سد النهضة، متى بدأت فكرة سد النهضة وكيف تم التمويل والبناء وما هو تأثيره على السودان ومصر، وسنتطرق لاتفاقية عن تيبي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.